Bonjour à tous. Alors aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur mon IGTV. La vidéo d'aujourd'hui, elle va porter sur 10 habitudes de notre quotidien qui nous détruisent et détruisent notre santé. 10 عادات يومية تقضي علينا وتقضي على صحتنا. في الفيديو هذيا باش نعطيكم بالبوان باش نحكي عليهم كل بوان وحده، وبيان سور في اخر الفيديو كيف ما عودتكم ديما نعطيكم ان اكزرسيس اللي باش تخدموه اللي هو باش يعاونكم برشا في حياتكم. Premier point اللي باش نبدا به الفيديو نتاع اليوم اللي هو لو مانك دو سوماي. لو مانك دو سوماي tout le monde il souffre de manque de sommeil. دايوغ فما برشا ناس ولات حياتها تكون اكثر في الليل. فما ناس دو باغ مثلا لو ريتم دو جي والا لو ريتم دو ترافاي تعيش اكثر في الليل، والا مثلا في اوقات كيف ما. Premier point اللي باش نبدا به الفيديو نتاع اليوم اللي هو لو مانك دو سوماي. لو مانك دو سوماي tout le monde il souffre de manque de sommeil. دايوغ فما برشا ناس ولات حياتها تكون اكثر رمضان والا الصيف تولي الحياة اكثر في الليل. باش نوضح شويه اسباب اللي هما ينجموا يكونوا سبب في المونك دو سوماي هذايا. مثلا لا نوريتور ولينا مثلا المراه تروح مخر من الخدمه ما تخلطش، دونك تجري تجري تجري، دوكو طيب عشاها مخر، فورسيمون دونك العائله الكل باش تتعشى مخر. يا اما تلمو ما تخلط زاده ليزي العشاء مخر ليزي العشاء نجيبوه من برا. مثلا فما برشا عائلات يعملوا هكايا فيو يقولك لو ريتم دو في. المشكله وين؟ المشكله انه وقت اللي ناكلوا الماكله هذيك لا ناتور دو لا نوريتور اللي ناكلوها هذيك في الليل تعمل عبء كبير على الجسد بتاعنا وتكبل الجسد بتاعنا، معناها تجيه اون سورت دو تضغط عليه، على خاطر الجسم متاعنا في الليل راهو سي نوتر اورلوج بيولوجيك راهي تمشي مع الليل والنهار. دونك كيف الدنيا تبدا تظلم شويه نورمالمون البدن يبدا يحضر في روحه لحاله الاسترخاء. حاله الاسترخاء هذيك ما نجموش نوصلولها دون لو كا او نتعشاو مخر، خاطر tout simplement البدن on va l'obliger à travailler à des heures où هو il est censé يدخل في حالة الاسترخاء هذيك. دونك فورسيمون العبء اللي باش نعملوه عليه موش باش يخليه يدخل للحالة الاسترخاء. parmi الحاجات زاده اللي يسببوا قلة النوم عندنا لو مونك دو سوماي هي الاوفر ثينكينج، التفكير الزائد. اش معناها؟ معناها انا في الليل البدن متاعي يدخل في حالة الاسترخاء اوتوماتيكمون وقت اللي الدنيا تبدا تظلم. كاني انا جوست قبل ما ندخل الفرش والا ديك دخلت للفرش وسايي نورمالمون سي لور بور فيغ دودو، يبدا مخي يخمم، نبدا نتفكر نهار كامل شنو عملت، المشاكل اللي عندي الكل نتفكرها، نقعد نخمم ونهز ونصبط ونحط من هنا نهز من هنا وين نخمم ومعناها ونعمل ونصنع حكايات في مخي اور كو سا سي با لو مومون اللي انا باش نعمل فيه سو جونغ داكتيفيتي. parmi الأسباب الأخرى لقلة النوم le manque de sommeil هي la technologie dont notamment nos smartphones et les télévisions اللي يبداو موجودين في بيت النوم متاعنا. sur les réseaux sociaux tu défiles, tu vois ça, tu regardes ça, tu fais des recherches, chose qui n'est pas bien. Il y a زادا حاجة أخرى qui est très importante, ça c'est pour les parents, les jeux vidéo عند الصغار راهو زادا c'est très important باش نحيو لهم les jeux vidéo surtout le soir avant de dormir. Donc les jeux vidéo c'est maximum 1 heure par jour et بعيد على الأوقات متاع النوم. دونك قلة النوم هذيا وقت اللي باش تقوم الصباح باش تخليك انسان ماكش في حالتك الطبيعيه، باش تخليك انسان ماكش مركز، باش تخليك على اعصابك، باش تخليك ماكش موتيفي لحتى شيء، باش تخليك سورتو افكارك مشوشه على الاخر دو تال سورت انك ما تنجمش تعمل حتى حاجه. chose qui va nous ramener au deuxième point. Deuxième point هذايا واللي هو parmi زادا لي ريزولتانت نتاع لو مانك دو سومي بيسكو انت باش تقوم تاعب وفاشل، والعاده هذيا الثانيه اللي هي تدمر حياتنا هي عاده تجيب لك احباط. العاده هي انك
تكون تلقى روحك مشيتك محنية، مشيتك مكسورة، ماشي وانت انديري هذا زحمل الدنيا، كتافك واطية، راسك مدنكس اللوطة، بالسيف تمشي تحس في روحك تمشي وكأنك هذا الزبدن أرزن منك، حاجة مكش مستحملها. تلقى زادا حتى البوزيشن اللي قاعد فيها ميم دون سون بيرو في خدمته، قدام تلامذته كانوا يقري أي حاجة تلقاه محني، ظهره محني، ايده على راسه، ايده على خده، هكا à peine il peut bouger ses mains sur son clavier etc. Donc هذه الكل باش يخليك même dans un état de très mauvaise humeur. لي سوبوزون توا تكون انت ماشي بالاتيتود المحنيه هذيك، بالمشيه المحنيه، بالكتاف الواطيه، بالراس المدنكس، ماشي هكا وبالسيف تهز في روحك اتسيتيرا، بالسيف حتى تحرك في الخطوه، تقوم تعمل هكا سوبيتمون تو شونج داتيتود، تهز كتافك، تحل كتافك، تهز راسك، لو روغار il est en avant ou tu changes d'attitude automatiquement باش تحس بنوع متاع فريشور، هكا tu es frais، خطوتك باش تولي حارة، خطوتك باش تولي سور، وانت بيدك باش تولي plus sûr de toi et plus à l'aise. تعديو توا لو troisième point اللي هو ce sont nos smartphones. Nos smartphones, malgré que c'est une bénédiction, mais توا نحسها ولات une malédiction. علاش؟ توا ولينا اشاك فوا نمشيو لمناسبة، نمشيو لبلاصة، حتى باش نمشيو نشربو قهوة، تلقانا on se précipite automatiquement sur nos appareils photo pour filmer. توا ولينا اشاك فوا نمشيو لمناسبة، نمشيو لبلاصة، حتى باش نمشيو نشربو قهوة، تلقانا on se précipite automatiquement sur nos appareils photo pour filmer, pour prendre des photos. ولينا ما عادش نعيشو اللحظة، لينا on se précipite باش نصورو، donc forcément ما نعيشوش اللحظة، on ne vit pas le moment, on ne profite pas du moment, on ne profite pas de nos proches، et surtout ما نخليو السوفونير قاعد في مخاخنا. ولينا نسجلوا الحدث مش نعيشوه، ولينا نسجلوا تصاور ولي فيديو على لي تليفون نتاعنا اوليو باش نسجلوهم في مخاخنا، على خاطر اوتوماتيكمون ما حناش باش نعيشوا اللحظه، ما حناش باش نحسوا، ما حناش باش نستمتعوا باللو مومون بريزون بالعباد اللي دايرين بينا، ما حناش باش نستمتعوا باللو مومون بريزون بالعباد اللي دايرين بينا، عشنا الذكرى لاستمتعنا بها. دونك لي جور دو نو داون ما حناش باش نلقاو دوسي مزيان نجبدوه باش نعاودو نعيشو الفرحه والطاقات الايجابيه نتاعها. دونك ميسالش كي ناخدو اون فيديو والا اون فوتو مي اون باس با توت لا سواري والا تو ليفينمون واحنا نصورو، عيشوا اللحظه واستمتعوا بها سورتو مع العباد اللي معاكم. وهكا باش نوصلوا للبوان الرابع. البوان الرابع هو أن ولينا on ne communique plus avec les autres، ما عادش نتفاعلوا معاهم، on ne fait que chatter، uniquement du chat. ولينا نحبوا نحكيو نتعاركوا، مي الكل كان بالصوابعنا، دونك ما فماش غيالمون تفاعل، ما فماش communication. وين البادي لانجويج، لغة الجسد متاعي، وين المشاعر، وين التفاعل، وين الغزرة، وين هي ليموسيون، وين هذا الكل derrière un écran. est-ce que c'est possible؟ باش نتنرفز باش يظهر عليا، باش يظهر في النبرة متاع صوتي، باش يظهر في الرجاغ متاعي، باش يظهر في الاتيتود متاعي، باش يظهر في البادي لانجويج متاعي، باش يظهر هذا الكل، باش يظهر كل شيء derrière un écran. ماهوش باش يظهر. كي باش نقول كلمة، باش نقول كلمة نحبك، باش توصل بالإحساس، باش توصل بالمشاعر، باش توصل بغزرة العينين، باش توصل كيف ما أنا نحبها توصل بالإحساس، باش توصل بالمشاعر، باش توصل بغزرة العينين، باش توصل كيف ما أنا نحبها توصل، وكيف ما أنا حسيتها سورتو travers les réseaux sociaux à travers les messageries. راهو الكلمة تنجم تتقال بصفة وتتفهم بصفة أخرى، دونك المكتوب ما عمره ما يتفهم كما اللي يتقال بالفم. prenez des rendez-vous، شوفوا بعضكم، اخرجوا،
تقابلوا، مسوا بعضكم، سلموا على بعضكم، عنقوا بعضكم، احكيوا مع بعضكم، تعلموا على بعضكم الحاجات اللي ما كنتوش تعرفوها على على اصحابكم، على الاقرباء نتاعكم. راهي البودي لانجويج، راهو لغة الجسد من اكثر الحاجات اللي تخليك وتعرفك على العبد اللي قدامك. fiez-vous à ces sentiments-là, à ces impressions-là. وقت اللي تقول انا العبد هذاك ارتحت له، راك بالحق ارتحت له. تقول العبد هذاك ما ارتحتلوش، بالحق fiez-vous à ces sentiments، راك بالحق العبد هذاك ما ارتحتلوش. دونك بيسكو ما ارتحتلوش، دونك ما نقعدش معاه، ما نطورش علاقتي معاه. fiez-vous, faites confiance à ces vibrations du corps. هذوكم كلهم سي دي فيبراسيون يخرجوا من الجسم. دونك هذوكم صدقوهم، هذوكم يعاونوكم برشا في حياتكم. الجسم تعرفك العبد هذاك، مش حتى لغة الجسم، حتى لي فيبراسيون اللي خرجها. صاحبتك تقول لك نو جو في تري بيان وتضحك والكل، مي انت من داخل حاسة اللي هي سافا با. بالحق صدقوا لو سنتيمون. هي ريزو سوسيو يوريوك الشكل، يوريوك المظاهر، يوريك الناس فرحانة، يوريك الناس لابس عليها وعندها برشا فلوس، يوريك الناس تسهر، مي انت ما تعرفش راهو شنو المشاكل كي داير سافا با. وفي الوقت هذاك هي مستحقت لك باش تقف معاها وباش تكون معاها باغ اكزومبل. pas ce qu'il y a derrière le décor, tu ne sais pas. والحاجات هذوما ينجموا يخليوك تدخل في حاجات انت في غنى عنها، حاجات كيف ما لو جوجمون، كيف ما لا كومباريزون، حاجات تخليك تغذي الايجو نتاعك وتدخل فريمون في برشا مشاكل نفسيه وفي برشا مشاكل في حياتك. دايوغ جو في اوفرير جوست اون بوتيت بارونتيز، بيانتو باش يهبط لو كور على الايجو، على ستادي بوانتين. تو نقول لكم ان شاء الله كي باش يهبط. راهو لو كور هذايا الي تري انتريسون، على خاطر يفو سافوار كو ليغو هو اسباب المشاكل نتاعنا في الدنيا الكل. الايغو هو اللي خلى ابليس خرج من الجنه. دونك الكور هذايا الي تري انتريسون. دونك جو فو كونساي دو سويفر سيت فورماسيون ان شاء الله كي تهبط. نسكروا توا لي بارونتيز الكل باش يخلينا نتحركوا. كيفاش؟ باش نبطلوا نصوروا اون برون دي فوتو ونوليو نعيشوا اللحظه، باش نولي عنا علاقات حقيقيه بخاطرنا، باش نوليو نحسوا العباد اللي دايره بينا ونعيشوا غيالمون معاهم. دونك العلاقات الحقيقيه باش تخلينا غيالمون نتحركوا. سو كي فا نوز امني او 5e بوين. دونك لو 5e بوين اللي هو قلة الحركة، دونك قلة الرياضة، واللي هو يجيب لنا في برشا عادات سلبية اي انكور يعمل لنا في برشا احباط. نهار كامل في البيرو، قاعدين على بيرو قدام الاورديناتور، من بعد كيفاش نتنقلوا باش نمشيو من الدار لكذا بالكرهبه، من بعد نخرج من الخدمه نمشي نعمل قهوه، نقعد قاعد كاني في الدار قاعد قدام التلفزه ولا شاد الاورديناتور والا لي ريزو سوسيو على التليفون والا على التابلت. دونك سيت اكتيفيتي اللي هي ماهيش اكتيفيتي مي ريالمون cette sédentarité elle nous amène à des problèmes très graves, problèmes de santé, problèmes mentaux، برشا مشاكل. دونك انا مانيش نقول لكم لا قوموا امشيو قايدوا في سال دو سبور، لا امشيو كل نهار عاملوا سبور، خاطر كل واحد وشنية مشاكله، كل واحد وشنية اوقاته، كل واحد وشنية ظروفه. دونك ابسط حاجه اني نعود ناخذ لاسانسور، نطلع الدروج على ساقية، نراكي الكرهبه بعيد شويه ونمشي خطوات على ساقية. مثلا لو ترونسبور ان كومان، نهبط في اللاغي اللي قبل ونمشي كالخطوات اكثر على ساقية. نبدا قاعد في البيرو، جو برون دي بوز ونقوم ونمشي ونتحرك ونمشي للبيروات الاخرين ايتترا. دونك جيسي باش ندور الدم، حاجات كيف ما هكاكا. سينا كان لقيت الوقت نعمل حتى ان بوتي 20 minutes de marche chaque jour زادا، ça serait super bien. Donc